اوكي، بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله هاي المحاضرة هي عن سترايدر وفرقها عن الستارتر، من المحاضرات السهلة والبسيطة، واسئلتها تجي واضحة وما بيفت شيء ان شاء الله. تمام. فمبدئيا اكو سترايدر واكو ستارتر. اول معلومة نريد نعرفها انه هذول اثنيناتهم هم نويز بريذنج. الفروقات بيناتهم شنو؟ الفروقات بيناتهم مكان الاوبستراكشن مختلف. يعني انا اذا سمعت سترايدر راح يدليني ينطيني هنت على مكان الاوبستراكشن، واذا سمعت انا ستارتر ايضا راح ينطيني هنت على مكان الاوبستراكشن. واضح؟ هاي الاوبجكتيفز مالتنا. فقبل ما نبدي راح شويه نشوف هاي الصوره ونعطي فد معلومات عن اللارنكس، يعني اشياء بسيطه. فاللارنكس هو عباره عن منطقه موجوده تتكون من 3 مناطق، اللي هو السوبراجلوتس والجلوتس والسابجلوتس. تمام. من فوق اللارنكس راح يجين الاوروفارنكس والنيزوفارنكس، النوز والماوث، اللي هن هذا من المناطق. جواها يعني راح هو عباره عن هذا انبوب، فهذا الانبوب راح يكمل من جوا ويتغير اسمه يصير تراكيا. تمام. جوا التراكيا راح يصير عندي هذا من الفرعين الكبار اللي هو البرونكاي. فاذا جوا التراكيا اكو البرونكاي. واضح؟ فشنو الفائدة من هذا الحكي اللي حكيناه؟ مبدئيا اي شيء فوق اللارنكس، اي شيء فوق هاي المنطقة، هذه اللارنكس، اي شيء فوقها فهو ستارتر. فالستارتر هو فوق اللارنكس، يعني مكان الاوبستراكشن اقصد اذا كان فوق اللارنكس فهو ستارتر. اي شيء بمستوى اللارنكس وجوا، يعني اقصد لارنكس، تراكيا، برونكاي، فهذا سترايدر. بينما اذا برونكيول ما راح يطلع لي سترايدر، راح يطلع لي ويز، فشويه مختلفه السالفه. فاذا هسه اهم معلومتين منه، مستوى الاوبستراكشن فوق اللارنكس فهذا ستارتر. معناته اني من اسمع ستارتر عند المريض فاني يجيب بالي هنت لمكان الاوبستراكشن، هذا مكان الاوبستراكشن صاير فوق اللارنكس. بينما اذا سمعت صوت سترايدر فراح ينطيني هنت على المكان، قد يكون باللارنكس، قد يكون بالتراكيا، قد يكون بالبرونكاي. شلون افرق بيناتهم؟ اكو تفريقه بيناتهم اللي هو عن طريق شنو؟ هل هو اكسبيراتوري، لو هو انسبيراتوري، لو بايفيزيك. فمثلا اني اذا سمعت ستارتر فراح يكون دائما انسبيراتوري، يعني شخص من ياخذ نفس يطلع الصوت، هذا الستارتر. بينما السترايدر قد يكون inspiratory، قد يكون expiratory، قد يكون both. كل ما يكون المكان الاوبستراكشن ببداية اللارنكس اللي فوق، يعني قريب على الستارتر، راح يكون السترايدر inspiratory. تمام. يعني بالجزء العلوي من اللارنكس راح يكون اذا موجود عندي اوبستراكشن راح يطلع لي سترايدر، نوع سترايدر يكون inspiratory. بينما اذا كان بهذا المكان تقريبا بالجلوتس، يعني بالجلوتس، راح يطلع لي سترايدر، لكنه السترايدر راح يكون بايفيزيك. لكنه اذا كان الاوبستراكشن بمستوى اقل، يعني بمستوى جوا اقصد، يعني التراكيا والبرونكاي، راح يكون السترايدر موجود اكسبيراتوري. شلون اتذكرها؟ اتذكر انه انا عندي هنا السمول برونكيول. السمول برونكيول من يصير بها ناروينج يطلع لي ويز. الويز ايش وقت يطلع الصوت مالته؟ بالاكسبيريشن. فالبرونكيول قريبه على البرونكاي، فهذول اثنيناتهم يطلعون اصوات وين؟ بالاكسبيريشن. تمام. ان شاء الله تكون واضحه هاي الفكره. اوكي، صار نجي على التعاريف مالتهم، السترايدر والستارتر، شنو الفرق بيناتهم عرفناه. هسه التعاريف مالتهم، الستارتر هو عبارة عن low pitch snoring أو snuffly sound caused by obstruction of the airway above the larynx. أهم معلومة منها نعرفها هو الأوبستراكشن فوق اللارنكس. وين؟ nose، nasopharynx، oropharynx، بهالمكان، يعني فوق اللارنكس أهم شيء. أي سبب يسوي narrowing أو obstruction فوق اللارنكس فهذا يسوي لي starter. فهو كأنما شخير. تمام. هو snoring مثل الشخير. شنو معنات من أقول أني low pitch sound وهاي بيتش ساوند؟ هذا معناتها حدة الصوت. فمن اني اقول هاي بيتش ساوند معناتها الصوت حدته عالية. من اقول حدة
حدة معناتها الصوت حاد، من يكون حاد معناتها ناعم، صوت ناعم، يعني نفس صوت الولد والبنية. شلون هسه هذا بالدراجة؟ زين، مثل صوت الولد وصوت البنية. صوت البنية يكون ناعم، صوت البنية ناعم فهو يكون عالي الحدة هاي بيتش، بينما صوت الولد يكون ثخين وثقيل فهو يكون لو بيتش، يعني ما يكون حاد، لذلك راح يكون ثخين. تمام؟ فنفس الفكرة هنا الستيرتر هو لو بيتش، يعني ما يكون الصوت حاد. ما ادري ايش ادوي يعني. زين اوكي. السترايدر شنو؟ السترايدر هو هاي بيتش. اوكي، فستيرتر لو بيتش، سترايدر هاي بيتش. همنا اوبستراكشن، لكن وين الاوبستراكشن؟ ات انتبه at the level of larynx او trachea او برونكاي، بهالمستوى. لذلك قلنا ستيرتر معناتها اني فوق اللارynx، من اقول سترايدر اني لارynx trachea برونكاي، وحده من هالاماكن. طبعا اثنيناتهم هم عباره عن turbulence بالاير فلو within partially، هاي خليها ببالي، partially obstructed respiratory tract. الستيرتر هو دائما inspiratory، بينما سترايدر ممكن يكون inspiratory، ممكن يكون expiratory، ممكن يكون biphasic. هسه الباثوفيزيولوجي مال سترايدر هنا based on Venturi principle، اللي هو مبدأ فنتوري. هو هذا عبارة عن مبدأ فيزيائي يقول انه اذا جبت اني سوائل او سائل او مي وكان دا يعبر بانبوب واسع وفجأة تغير هذا الانبوب وصار ضيق، راح يصير سالفتين بهذا السائل او المي. اولا راح تزيد سرعته، ثانيا راح يقل الضغط اللي موجود فيه. تمام؟ هاي هو الفكره من هاي الفكره كلها مال شو اسمه فنتوري برنسبل. فلو جينا مثلا فرضنا انه هاي هي التراكيا وهذا من نادي يفوت بها الهواء، تمام؟ فهاي كميه الهواء تمشي بانبوب واسع، فجاه وصلت الى مكان ضيق، شنو اللي راح يصير؟ راح تزيد السرعه ويقل الضغط. بما انه دا يقل الضغط هنا، يعني هو اصلا المكان نارو ودا يقل الضغط هنا، هذا الضغط اللي جوا راح يصير اقل من الضغط اللي برا، معناتها الضغط اللي برا راح يكون اعلى، فهذا الضغط اللي برا راح يجي يدفع هذا الجدار نحو الداخل. فشنو نتوقع شنو اللي يصير؟ اللي راح يصير راح يزيد النارونج هنايا، فزيادة هذا النارونج ايش راح يسوي لي؟ راح يطلع لنا هذا الصوت اللي هو سترايدر. فاذا جينا وقرينا ايش كاتب لي؟ يقول when a gas passes through a narrowed tube or trachea, the lateral pressure that has held the lumen open can drop very quickly, causing tube lumen to close. شنو معناته؟ نفس الحكي اللي حكيناه، دا يقول انه هو من الغاز يعني جاي من منطقة واسعة وفجأة قام يعبر من منطقة ضيقة، فجأة راح تزيد سرعة هذا السائل او الغاز وراح يقل الضغط مالته بداخل الانبوب. بما انه دا يقل الضغط مالته بداخل الانبوب، فراح يكون اكو ضغط من برا اعلى من الضغط داخل الانبوب، فهذا راح يدفعه. تمام؟ كانما يصير بيه كولابس. هذا هو الفكره من الفنتوري برنسبل. اوكي، هسه بما يخص الستيرتر قلنا هو always inspiratory. خلينا نفتهم ليش. هو احنا وين قلنا يصير فوق مستوى اللارنكس، يعني بهذا المستوى هنا، اوروفارنكس، نيزوفارنكس، تمام؟ يعني هنا او هنا. فلو افترضنا انه كان عندنا فد هنايا ادينويد، خلينا نقول، او هنا فد كتلة موجودة بالنيزوفارنكس، شنو اللي راح يصير؟ واحد مو راح ياخذ نفس منه، راح يجي يسحب النفس، راح يدخل منه الهواء. الرئة راح تشتغل كأنما مكنسة كهربائية، راح تولد نيجاتيف بريشر بداخل الرئة. هذا النيجاتيف بريشر يسحب الهواء باتجاهه، تمام؟ فراح ينسحب الهواء من برا، راح ينسحب الهواء منه كله حتى يوصل للنهاية مال الرئة. فشنو اثناء هذا الهواء ما دا ينزل، هذا النيجاتيف بريشر يسحب كل شيء، فراح يسحب ويا الهواء. وهذه وينها؟ هذه مثلا هنا الليجن ايضا اذا كانت رخوة راح ينسحب من عندها شوية، فكأنما راح تنزل شوية من عندها، راح تنسحب. فمن راح تنسحب شوية راح يتضيق هذا المكان، فراح يطلع عندنا صوت. واضح؟ لذلك هو دائما يصير اثناء الانسبيريشن
زين ليش ما يصير اثناء الاكسبيريشن؟ لانه اثناء الاكسبيريشن شنو اللي راح يصير؟ الرئه تدفع، راح يسوي بوزيتيف بريشر، راح تقوم تدفع الهواء. فنتخيل انه الهواء قام يجي يطلع ببوزيتيف بريشر، فراح يدفع هذا الليجن لبرا، راح يدفعه بهذا الاتجاه، فبالتالي راح يبعده عن مجرى التنفس، فما راح يسوي عندنا صوت. لذلك الستارتر هو دائما انسبيراتوري. هسه زين ما يخص السترايدر اذا كان بمستوى، يعني هسه احنا خلينا بعيدا عن هذا الرسم، بس هيك حتى خلينا نقول انه هو عندي اني هذا كله لارنكس. هذا اللارنكس راح اقسمه 3 اجزاء. هذا الجزء العلوي من عنده، هذا الجزء اللي بالنص من عنده، وهذا الجزء الجوا من عنده. اذا كان الاوبستراكشن هنايا بهذا، يعني بهذا الجزء العلوي من اللارنكس، راح يكون السترايدر انسبيراتوري. ليش؟ لانه نفس فكرة الستارتر. بينما اذا كان بالنص، يعني تقريبا بوسط المنطقة مال اللارنكس اللي هو بالجلوتيس وسابجلوتس، راح يكون باي فيزك، لانه هي المنطقة اصلا ضيقة، فيعني من دا يطب الهواء من دا يطلع الهواء، هي المنطقة ضيقة واكو شوية بيها ناروينج، فيطلع الصوت باي فيزك رايح وراجع الصوت. بينما اذا كان بالمناطق لا، نهاية اللارنكس والتراكيا والبرونكاي، شنو اللي راح يصير؟ راح يكون سترايدر نوعه اكسبيراتوري. ليش يكون اكسبيراتوري؟ لانه حتى يطلع الهواء من الرئة تحتاج انه تدفع، فبالتالي من دا تدفع من جوا يعني خلينا نقول بفلو قوي. خلينا نفرض انه هاي دي البرونكاي، واكو هنايا فد ناروينج بسيطة، تمام؟ او خلينا نيجي نسويها، اكو هنا ناروينج. فاللي راح يصير الهواء راح يجي يتدفق منه بشكل قوي. سرعة مرور الهواء اثناء هاي البرونكاي، يعني هو صح راح يدفعها شوية لي برا، راح يدفع هذا باتجاه البرا، لكنه مروره بسرعة من خلال هذا المكان راح يطلع الصوت، تمام؟ هي هاي الفكرة. لذلك الستارتر هو دائما انسبيراتوري. السترايدر ممكن يكون انسبيراتوري اذا كان فوق، اذا كان بمناطق الوسط من اللارنكس راح يكون باي فيزك، اذا كان بالتراكيا والبرونكاي راح يكون اكسبيراتوري. نجي شنو اسباب او الباثولوجي مال الستارتر والسترايدر؟ يعني هو تعددت الاسباب والصوت واحد. زين، يعني هو اي سبب يسوي اوبستراكشن فوق اللارنكس هذا يعطينا ستارتر. اي سبب يسوي لي اوبستراكشن بمستوى او جوا اللارنكس هذا سترايدر. خلينا نقرا شوية اشياء بسيطة، مثلا كونجنتال اللي هو الكونيكال اتريجيا، التروماتيك مثل سبتال هيماتوما، انفلاماتوري مثال عليها البريتونسلر ابسس، كل هذا فوق اللارنكس، تمام؟ فببساطة اي شيء اشوفه فوق اللارنكس هذا يعطيني ستارتر. زين، هسه نجي على اللارنكس. قلنا او سترايدر اي شيء بمستوى او جوا اللارنكس هذا يعطيني سترايدر. نفس الفكرة هنا راح يقول لي لارينجوماليشيا يعني مستوى اللارنكس، فوكال كورد اللي موجودة باللارنكس، تروما. طبعا التروما يقول لك السبب عندي اوبستراكشن بعدة ميكانيزم، واحدة منها ممكن يصير بليدنج، واحدة منها ممكن الاديما، ممكن تجمع السلايفا، ممكن الفورن بودي، او ممكن يصير ستينوسيس نتيجة الفايبروسيس، هذا بالليت ستيج من التروما بعد التروما. او ممكن يكون فورن بودي. الفورن بودي عادة اللي يسبب سترايدر يكون بالاطفال، يعني عادة الاطفال ايش يشوفونه بالقاع يخلونه بحلقهم، دعبلة، صشمة، حباية، جوزاية، شوف شنو يخلونه بحلقهم. فعادة يكون بين السنة الى 3 سنوات، لانه بهالسنة 3 سنوات الطفل يقوم يستكشف القاع وايش يخليه بحلقه، فهي مور كمان وين بهاي الاعمار من سنة الى 3 سنوات. وكذلك ايضا وين تكون مشهورة بالمنتالي retarded patients. طبعا اكو هم inflammatory cause، مثال الابيجلوتس او الابيجلوتايتس اللي هو هذا وين هذا المكان، وين موجود هذا المكان؟ موجود باللارنكس. او مثل الكروب اللي هو الكروب يعتبر واحد هو most common cause of stridor، هو الكروب بالاطفال.
النيو بلاستيك اذا كان باللارنكس، يعني اي شيء باللارنكس كل نفس الاشياء، يعني كل نفس الباثوفيزيولوجي، انه دا يصير في partial obstruction باللارنكس، لكنه السبب دا يختلف. مرة دا يقول لي تيومر، مرة دا يقول لي اديما، مرة دا يقول لي صاير مثلا بولسي، وهكذا مختلف الاسباب. زين، هسه هنا يقول بالمانجمنت، فاني لازم اعرف اشخص من الهيستوري والاكزامينيشن اوصل هل هو سترايدر لو ستيرتر. فهنا يحكي لي مثلا، يقول لي اذا الاعمار اذا كان بالولاده او بعد الولاده فمنطقيه راح افكر انه فد شيء كونجنتال. اذا اطفال قلنا يبدي يستكشف كذا، فممكن افكر هنا فورين بودي او انفلاماتوري. الادلت عاده هذا قابل يبلع على فد سالفه، لا عاده الادلت هو تروما. الكبار بالعمر نيو بلاستيك افكر، يعني اشياء منطقيه. الكاركتر اذا اسمع يعني اني سترايدر من مسافه بعيده، معناته هذا الاوبستراكشن قوي، فهذا معناتها مور سيريس. الاونست يعني اذا هسه قاعد فجاه الطفل اختنق فجاه، فافكر هذا بلا لفت سالفه، فهذا فورن بودي. او لا اكيوتلي، يعني شويه بدات السالفه عندها انفلاماتوري. لو فتره طويله كرونيك، لو كونجنتال، لو نيو بلاستيك، وهكذا باقي الاشياء. يعني كل اشياء منطقيه. زين، مثلا هنا عندنا اذا جاب لنا كيس رجال كبير يدخن ويشرب الكحول وصار عنده سترايدر، فشنو الاشياء اللي تخليها ببالك؟ خلي ببالي ممكن يكون نيوبليجيا او نيوبلازم. او مثلا يجيب لي كيس انه واحد عنده مشكله برقبته، مثلا الثايرويد، مثلا عنده تيومر، عنده نوديول، فالمهم سوى عمليه، بعد العمليه صار عنده شنو؟ سترايدر. صار عنده سترايدر وين؟ بوست اوبراتيف بيريد، بالفتره اللي ما بعد العمليه. فهنا شو تفكر؟ افكر انه ممكن الريكورنت لارنجال نيرف انضراب. الاكزامينيشن نفس الحاله اللي هو جنرال اكزامينيشن، اشوف اللون مال المريض، ممكن صار عنده شو اسمه ساينوسيس بسبب هذا الاوبستراكشن، ممكن صار عنده ريسبيراتوري ديستريس لذلك قام يستعمل الاكسسوري ماسل مالته. اشوف اذا اكو مثلا عنده congenital anomaly، يعني بالاطفال الكلاب فوت، الكلافت باليت، craniofacial anomaly والى اخره. وتشيك الفايتال، اشوف البولس ريت مالته، البلاد بريشر، يعني عشان نعرفهم. يعني هاي نفس الحكي تقريبا، ماكو فد اضافات. هنا الانفستيجيشن نفس الحاله، اشوف البولمونري فانكشن تيست، الاي بي جي، اشوف اللابراتوري اللي هذن البيسكس، اسوي اكس راي. الاكس راي مهمه بالنيك والتشيست، اشوف مثلا خصوصا بالاطفال حتى اشوف اذا بالع فد شوف ايش بالع فد سالفه، او عنده مثلا فد باثولوجي مسوي له عنده هاي المشكله خوش، او مثلا صار عنده انفكشن اللي هو كروب مثلا، اللي هو نشوف ثامب ساين او مثلا ستابل ساين والى اخره. طبعا السي تي ولا راح نشوف تفاصيل اكثر بعد، ممكن اسوي باريوم سوالو او انجيو، اشيك الثايرويد، ممكن هي اللي تكون السبب. او اذا ما حصل شيء من ذني، فادخل كاميرا للفارنكس، ادخل لللارنكس، للاسوفيجس، للبرونكيولتري، واشوف شنو الوضعيه. واذا لقيت ليجن اخذ منها بايوبسي. طبعا التريتمنت لانه الحاله خطره وممكن يعني حتى يموت المريض لانه مختنق ما يقدر ياخذ نفس، فادخله مستشفى، اراقب حالته، اراقب الفايتال ساين مالته. اذا ما يقدر ياخذ نفس فانطي اكسجين، اذا ما يقدر يبلع فانطي اي في فلويد، انطيه الهيلوكس. شنو هيلوكس؟ هو عباره عن مزيج غازين اللي هو الهيليوم والاكسجين، HE وهذا اكسجين، تمام. او انطي ديكساميثازون يساعده بالتنفس مالته، اعطيه نيبولايزد ادرينالين او انتيبايوتيك، تمام. يعني اشياء كونزرفاتيف. لكنه اذا ما فادنا فممكن اسوي له تراكيستومي او اسوي له اندوتراكيال انتوبيشن، هاي شو وقت بالسيفير كيسز، واعالج الاندرلاين كوز. هاي هنا في الصوره شويه تلخص السالفه. يقول انه اذا كان المكان جلوتس او الساب جلوتس او سيرفايكال تراكيا، فهنا السترايدر يكون بايفيزيك. قلنا اذا بمستوى عالي من اللارنكس فراح يكون انسبيراتوري سترايدر. شلون اتذكر انه الستيرتر هو صاير فوق
والانسترتر دائما انسبيراتوري، فهذا انسبيراتوري، فهذا يكون قريب عليه فهم انسبيراتوري. البالنص بين الانسبيراتوري وبين الاكسبيراتوري يكون باي فيزك. الاكسبيراتوري سترايدر وين يكون بالتراكية او بالبرونكاي. تمام. شلون اتذكرها؟ اتذكر انه هنا السمول برونكيول من يصير بها نراوينج يطلع لي ويز، والويز هو اكسبيراتوري، فهذا اكسبيراتوري قريب على الويز اللي يكون اكسبيراتوري. هسه ان شاء الله راح نحل كم ام سي كيو يخص هذا الموضوع. قبل ما نحل هاي الام سي كيوات خلينا نضيف نيمونيك بسيط، خاف يعني واحد ينسى الفكره. بالنيمونيك ان شاء الله ما ينساها بعد. احنا نعرف انه من الخشم، نفرض انه هاي الخشم راح يدخل الهواء. تمام. واحنا قلنا الستارتر وين يصير بالنيزوفارنكس او الاوروفارنكس، فهذني هن اماكن دخول الهواء، فاذا هذا ان مكان دخول الهواء ان، فيصير بها ستارتر، فالستارتر دائما هو انسبيراتوري. بينما عندي اللانج هي تطلع الهواء، تدفع الهواء زين، فمكان خروج الهواء فخروج الهواء اكزيت، فبيها اي اكس، فاذا هذا اكسبيراتوري اتذكرها. تمام. فاذا سنجي الى اكسبيراتوري سترايدر. بما انه سترايدر فاني بمستوى اللارنكس او جوه. بما شلون اعرف؟ على اساس هل هو انسبيراتوري لو اكسبيراتوري، فقال لي اكسبيراتوري معناته اني قريب من المستوى مال الرئه، يعني برونكاي او تراكيا. هنا منطيني نيزوفارنكس ومنطيني اوروفارنكس، هذين الاثنيناتهم فوق اللارنكس ما يفيدوني، يعطون ستارتر واللي هو يكون انسبيراتوري. بقى عندي اجزاء اللارنكس منطيني ابيجلوتس ومنطيني منطيني فقط ابيجلوتس عن اللارنكس. هذا الابيجلوتس يعتبر هذا وينه؟ هذا الابيجلوتس سوبراجلوتس او ابيجلوتس، هذا شيء يعطيني انسبيراتوري سترايدر. بينما البرونكاي والتراكي ينطوني اكسبيراتوري. وينه؟ هذا التراكي والبرونكاي ينطوني اكسبيراتوري، بينما السيرفايكال تراكي ننتبه تعطيني باي فيزك، بينما الثوراسيك تراكي تعطيني اكسبيراتوري. هنا عندي انسبيراتوري سترايدر. بما انه سترايدر عرفنا يعني وين المكان، لو لارنكس لو جوا. بما انه انسبيراتوري معناتها قريب من مكان دخول الهواء اللي هو الخشم، اللي هو معناتها وين؟ بالجزء العلوي من اللارنكس. فمن الجزء العلوي من اللارنكس البرونكاي لا، الاورو والنيزو هذن ستارتر، اذا الابيجلوتس. اول شيء هو سترايدر، اذا اني اندليت وين المكان، فهو لارنكس او جوه. شلون احدد عن طريق قايل لي اكسبيراتوري. الاكسبيراتوري معناتها شنو؟ معناتها قريب من المكان اللي يبدي يطلع منه الهواء، يعني قريب من مكان الرئه، فمعناته هو لو تراكيا ثوراسيك تراكيا لو برونكاي. خلينا نشوف الخيارات. طبعا النيزو فارنكس لا، والاورو فارنكس لا، هذا فوق اللارنكس، فهذا شنو؟ هذا ستارتر. الابيجلوتس همينه تعتبر جزء من اللارنكس، لكنه تعتبر جزء علوي من عنده، فقريبه من مكان دخول الهواء، فهذا انسبيراتوري. فبقى شنو؟ الديستال برونكاي. هنا عندي همينه سيفير انسبيراتوري. هسه سترايدر عرفنا يعني لو لارنكس لو جوا. شلون احددها؟ عن طريق هذا. هنا منطيني انسبيراتوري معناتها قريب من مكان قريب من دخول الهواء، اللي هو يعني قريب من النيزوفارنكس والاوروفارنكس. بما انه سترايدر معناته اني لارنكس، فاذا معناته الجزء العلوي من اللارنكس. خلي اشوف، هذا هو الجزء العلوي من اللارنكس، اكيوت ابيجلوتايتس. البقيات مثلا سبتال هيماتوما، نيزو، برونكس، هذين الاثنين هم ستارتر لانه فوق اللارنكس. هذا برونكس يعني معناته الجزء الجواني من مجرى التنفس، فبالتالي هذا يعني قريب من مكان خروج الهواء، فاكسبيراتوري. خلصت الام سي كيوات وشكرا جزيلا.